هذا الفيديو لا يحتوي على أي صوت، وقمت بتحميل هذا الفيديو من المواقع المجانية، وكل الأصوات التي سمعتها هي مؤثرات صوتية أضفتها للفيديو أثناء المونتاج. صوت البحر وصوت الهواء وأصوات الأطفال في الخلفية جميعها أصوات مستخدمة في المونتاج وليست موجودة في الفيديو. والمؤثرات الصوتية تختلف عن الموسيقى. المؤثرات الصوتية يتم استخدامها في الأفلام وفي البرامج التلفزيونية وفي المسلسلات وفي الإعلانات، وأيضا يستخدمها صناع المحتوى في فيديوهاتهم. ونستخدم المؤثرات الصوتية لعدة أشياء. مثلا يمكنك استخدام مؤثرات صوتية مرعبة لتعزيز مشاهد الرعب في الفيديو، أو ليعيش المشاهد المشهد. أو الأصوات الطبيعية لإعطاء الفيديو الإحساس بالواقعية كالأصوات التي استخدمناها في الفيديو قبل قليل. ويتم استخدام المؤثرات الصوتية لتحسين الانتقالات بين الفيديوهات أو بين المشاهد، لتكون الانتقالات سلسة بين الفيديوهات والحصول على مونتاج احترافي. وأيضا نستخدمها أكثر الأحيان عند تحريك النصوص أو عند ظهور النص في الفيديو، ليكون ظهور النص في الفيديو احترافي واستمرار المشاهد في مشاهدة الفيديو، ولا يكون عرض الخطوط في الفيديو ممل. فبشكل عام يتم استخدام المؤثرات الصوتية لتحسين المونتاج العام للفيديو وجعله أكثر تأثيرا على المشاهدين. وأيضا يوجد أنواع أخرى متعددة من المؤثرات ولها استخدامات معينة. وسنتعلم الآن كيف نستخدم المؤثرات الصوتية في فيديوهاتنا في المونتاج عن طريق الهاتف. أولا، كيف نحصل على مؤثرات صوتية؟ لأنه نحتاج أولا إلى مؤثرات صوتية لنستخدمها في المونتاج. إن كنت متابع معنا لكورس المونتاج تعلم أنه تحدثنا عن مواقع تقدم مؤثرات صوتية مجانية سابقا. وإن كنت أول مرة تشاهدنا سأضع لك رابط كورس المونتاج في الوصف، وسأضع لك روابط الفيديوهات التي تحدثنا فيها عن مواقع تقدم مؤثرات صوتية في الوصف. فيمكننا أن نحصل على مؤثرات صوتية من أي مواقع تقدم مؤثرات صوتية مجانية، أو تقوم بتنزيل المؤثرات من المواقع التي تكلمنا عنها. وبعد أن نحصل على المؤثرات الصوتية التي نحتاجها نبدأ نضيفها في فيديوهاتنا. كيف نستخدم المؤثرات الصوتية في المونتاج؟ الطريقة سهلة. نفتح تطبيق VN، نختار مشروع جديد، نحدد الفيديو. الآن سنضيف المؤثرات الصوتية إلى الفيديو. نضغط على إضافة موسيقى، نضغط على موسيقى، نختار الموسيقى الخاصة بي. إما أن تختار مؤثرات صوتية من ملفات الجهاز، أو من هنا تستخرج مؤثر صوتي موجود في فيديو. نحدد المؤثر الصوتي. الآن نضغط على إنشاء مجلد جديد لنضيف فيه الأصوات التي نستخدمها في المونتاج، ونجدها هنا في كل مرة نريد استخدامها. أو إن كان لديك مجلد قديم تحدد على هذا المجلد لتضيف فيه المؤثرات الصوتية. من هنا نتحكم بمستوى الصوت. وبشكل عام إن كنت تتكلم في الفيديو وأضفت مؤثرات صوتية حاول أن لا يزيد مستوى صوت المؤثرات الصوتية عن 25%، لأنه يجب أن يكون صوت المؤثرات الصوتية منخفض مقابل الصوت الأساسي للفيديو لكي يبقى الكلام مفهوم ويكون المونتاج احترافي. من هذا الخيار ليبدأ المؤثر الصوتي بصوت منخفض ويرتفع بشكل تدريجي، ومن هنا بالعكس لينتهي بصوت منخفض بشكل تدريجي. هكذا نضيف المؤثرات الصوتية للفيديوهات كالمؤثرات التي استخدمناها في الفيديو، كمؤثرات أصوات الليل وأصوات البحر وأصوات الهواء وغيرها. وطبعا يمكنك أن تضيف أكثر من مؤثر صوتي على نفس الفيديو بنفس الطريقة. قد تواجه صعوبة في البداية في إضافة المؤثرات الصوتية من خلال تطبيقات المونتاج على الهاتف، لكن مع الممارسة ومع التكرار سيصبح الأمر سهل. الآن لنستخدم الطريقة الثانية، وهي استخدام المؤثرات الصوتية على النصوص، يعني الطريقة التي أستخدمها أنا عادة، ظهور النص في الفيديو مع تأثير صوتي. لنضيف النص أولا نضغط على إضافة نص، نختار شكل النص، لنكتب أي شيء فقط لتجربة. سنختار شكل النص. الآن سنضيف له حركة لكي يظهر النص بحركة مع صوت التأثير. أضفنا الآن النص. لنضيف المؤثر الصوتي. طبعا تكلمنا سابقا أن تطبيق VN يوفر مؤثرات صوتية مجانية يمكنك أن تطلع عليها. طبعا لا يتوفر عدد كبير لكن قد تجد ما تحتاجه أحيانا. الآن لنحدد مؤثر صوتي من ملفات الجهاز.
نقلل من مستوى الصوت. هنا يجب أن يكون المؤثر الصوتي والنص بنفس التوقيت ليظهر النص مع صوت المؤثر. لنقوم بتشغيل الفيديو. هكذا نستخدم المؤثرات الصوتية على النصوص. لنجرب نص آخر وبحركة مختلفة. نكرر النص. نختار له حركة. لنضيف مؤثر صوتي آخر. الآن لنرى النتيجة النهائية. هكذا نستخدم المؤثرات الصوتية على النصوص. أما الآن لنستخدم الطريقة الأخيرة، وهي استخدام المؤثرات الصوتية للانتقال بين الفيديوهات أو الانتقال بين الصور والمشاهد. لنضيف أي فيديو تجريبي فقط لنتعرف على الطريقة. نضغط على إضافة انتقال. نختار الانتقال. نضيف المؤثر الصوتي. سأقوم باقتطاع المؤثر الصوتي ليكون مناسب للانتقال. وهذه النتيجة النهائية على الفيديو. طبعا أنت حاول أن تختار مؤثرات صوتية مناسبة لفيديوهاتك، لأن هذا الفيديو فقط فيديو تجريبي. والآن نكون قد وصلنا إلى نهاية الفيديو. شكرا على المشاهدة.